الله يساعدك عماد. باوع، مو من حقك تتصل باي احد بالدولة العراقية تقول انا اخو فلان، عندي فلان، او توقف. لا، دير بالك، قسما بالقران. باوع، تسمعني، ما تحكي، تسمعني، تسمعني اخي، انت اخي الكبير، على عيني وراسي، احبك، احترمك، بس اليوم اني مال الناس مو مالتك. دير بالك، يلا روح نام ارتاح، روح نام ارتاح، زين؟ دير بالك. ما يخالف، ما يخالف. ارجوك رجاء اخوي، ما مسموح ابدا، راح ابلغ كل دوائر الدوله، اي تصدي لك بهالموضوع يعتبرون انتحال شخصيه. تسمعني، تسمعني، تسمعني. خلاص دقيقه، يلا روح نام ارتاح، وانت رمضان عندنا، قبل الطاعات، قبل الطاعات. يلا حبيبي، يلا اخوي، يلا عيني، يلا.